ها شو لقيته؟ هاي وحده يا معلم هيك. ها ها شو هو؟ ها ها ها. اول شيء قبل ما نحكي شو هو، هاي العشبه من شكل مزبوط. ايه. منين بنعرفها يا ابو عاشا؟ الله، هاي من البادية من يا اللون شباب. الابيض. من ورقتها هاي اللي فيها حز ابيض. شباب جماعة البادية، هاي النبتة موجودة بالبادية بكثرة، ما أنا شو خبر اسمها؟ انه تلتقى هون. قرب لهم اياها. هاد بيتاكل طيب. شو بتسموها يا شباب انتم؟ نحن بنسميها الحيلوان. ومين بيعرفها؟ اللي بيعرفها يكتب لنا. الله. يا سلام. شايفين يا شباب، هاي ليك شكل النبتة، ترى طيبة جدا جدا جدا. اسمها حيلوان لانه فيها هيك نكهة حلوة. ابو عاشا اعطيني هاي واحفرها دي. شباب بالبادية، نحن كنا عايشين بالبادية سابقا. هاي النبتة نطلع افواج افواج، كنا هيك هيك اولاد صغار نطلع بالبرية نلاقيها وناكلها، طيبة جدا جدا. بعد ما تنظفها هيك. فانت متوقع انه نلاقيها هون بجبل الاكراد؟ والله. ها؟ بعد ما تنظفها ليك هاي هيك شكلها. نظفناها مو هيك؟ شو بنسوي هلا؟ هلا معلم على الاكل. اكلنا حيلوان يا معلم. صحتين. ليك هاي بتاعتها فجيها بدمها، طول بالك شلون بدك تقشر لهم اياها. شايفين شلون شكلها؟ هيك شكلها. بس تبعت الصحراء فيها من هذا اكثر. ما فعلا ما صحراوي. هذيك كانت المرطوبه تقريبا. مدري هذا الفرو اللي حواليها الصحراوي بيكون اكثر هذا بكثير. بتشيلوه هيك، تمسكوها هيك. صحة وعافية. ايه، واللي ورا الكاميرا اعطيني هذا القدم، خليني طالع وحدي. مسوك عمي، مسوك مسوك. ليش لقيت؟ لقيت تنتين هون، ليك. مثلاتي على قولتك. يوم ثلاثة. والله صحيح. مثلاتي. بيجي احيانا بتجي ورقة واحدة، بتجي ورقتين ثلاثة، هاي ثلاثة، هاي يعني شو؟ هاي ثلاثية. يا رب تكون كبيرة. بدنا ام الخمسة. في ايام احنا فيش ما نشيل من الوحدة، ما نقرب عليها. كثير. ايه عم هاي بين الصخر. الطريق مدعوس دعس. لا تنزعها يا ابو حسن، شوي شوي عليها. ايام احنا بدنا نقطعها ما نقرب عليها. لكن مقطوعة هاي ما بمشي حالها. يا شباب هاي واصلة لتحت. يطلعوا السمنة مبين. ربياني على العزة هاي. واحد بيجيب على طريق مدعوس. يئس يئس ابو. قطعة. حظ مشني. طيب طالع بعد ما انقطعت ولا خلص هاي مالك فيها؟ لقيت وحدة غيرها؟ ام اثنين. هاي ام اثنين خيو، معلش رضياني. بسم الله. ابغى شوي. ها واصل عند الشيطان الرجيم. ويلها ويلها، هاي لوين واصل؟ يا شباب شو القصة؟ يا رايح لا اكل. ايوه وصلت، يلا روح. ليك. يا سلام. شايف؟ تبعت البرية فيها اكثر يا اخي. ايه. القشر اللي حواليها مش حالك؟ قد هذيك. شايف نكهة الحلاوة. بالضبط. يا رب. بجوز هيك.